يعني دي من اشهر العمليات المنتشره دلوقتي، تجميل سقف الحلق. عايزين نشرحها للساده المشاهدين يا دكتور محمد، وتقول لنا راي حضرتك فيها ايه. تمام يا فندم. هو العيان اللي بيحتاج حاجه زي كده هو العيان اللي سقف الحلقه عنده ساقط، زي العيان دلوقتي اللي نازله لازقه في اللسان زي ما احنا شايفين. بين العمليه اللي احنا بنعملها ان احنا بس ما تيجي بقى شكل العمليه دي طبعا ده مجرى الهواء، يوضح ان هو ضاق من ورا وهيبقى ضيق كمان من قدام، يعني من المناخير والحلق. فالعيان طبعا بيشخ، فهو ده طبعا مثال للترهل اللي حاصل في العضله بتاعه سقف الحلق. ده اللي بيسبب بقى ده اللي بيسبب الصوت اللي هو الرطه اللي موجوده في الصوت العنيف اللي هو ايه، اللي هو تمام. الهواء المضغوط. وده طبعا العيان ده بيبقى لو وصل للليفل ده اللي هو ترجع لورا كده، ده اللي بيحصل له بقى اختناق. ده ممكن يقوم على كرشه نفس اسنانه او اختناق اثناء النوم. العمليه دي بتبقى نتائجها مبهره لو العيان وزنه، اهم حاجه وزنه ناقص طوله قريبين من ال100، او حاجه اسمها البي ام اي او اللي هو معدل الجسم بتاعه قريب من ال25. لازم يكون وزنه كويس. بتتعمل ازاي العمليه دي؟ في طريقتين يا فندم. اللي هي الطريقه اللي هنشوفها في الفيديو ده، اللي هو بيزرع الامبلانتس جوه. ايوه هو هيدخل اهو دلوقتي زي بيزرع امبلانتس ترفع حاجه زي الاسنان، حاجات الاسنان. تمام. وترفع سقف الحلق. دي بتبقى مش دائمه، بتبقى 6 شهور او سنه وموجوده متوفره. بس هي زي ما بقول لحضرتك، هي دي ممكن تعمل حتى في العياده. لكن للاسف احنا يعني ما بنفضلهاش قوي. هي طريقه حديثه بس ما بنفضلهاش قوي لان هي طريقه مؤقته. تمام. والعيان انا عايز اتبسط للعمر، مش عايز يعني. فبنفضل ان احنا نعمل عمليه بالتردد الحراري او الليزر ان احنا نرفعها كامله. بس هي الفكره واحده. الفكره واحده طبعا. وهنا واضح اهوت ان ده في سقف الحلقه اهوت بالظبط، فان هو رفع سقف الحلق شده. احنا بقى بنعملها بالطريقه الثانيه، ان هو نكوي سواء بالتردد الحراري او الليزر فيرفعها اوتوماتيك بالجسم. فخلاص يبقى انتهى الموضوع، بافتراض ان وزنه كويس عشان ما يجيش بعد 6 شهور سنه ترجع تاني المشكله، لانه الدهون تاني ترسبت وحصل المشكله تاني. يعني ممكن تتم باحدى الطرق، يعني سواء بعمليه زراعه الامبلانت دي بالظبط، او اللي هو رفع سقف الحلق بالعمليات، سواء بالجراحه او الكي، او اللي يفضلها طبعا بالتردد الحراري او الليزر. تمام. بتحسن الشخير بنسبه قد ايه يا دكتور محمد؟ 100%. الموضوع ده 100%. العيان بيتبسط جدا، بس لو اختيار العيان غلط يا دكتور علي 14%. شوف حضرتك النسبه فرق فظيع ازاي. يعني لو 100 عيان عملوا بس اختياره كان صحيح 100%، لانه هي خلاص، ما هو كان هو ده المشكله. بس عشان كده اختيار العيان والتشخيص الدقيق 100 مره احسن. وده شكلهم زي كروس سيكشن كده ليهم. أيوة. او مقطع بيبين جدا الامبلانتس وهي رافعه سقف الحلق. فبقول لحضرتك، لكن لو العيان اخترناه غلط، ده يعني واحد مثلا وزنه 115 وطوله 170، رحت تعمل له عمليه، نتائجه ان هو يتحسن 14%. يعني اختيار المريض لاجراء العمليه هو اهم من العمليه ذات نفسها 90%، لان ممكن يعملها المناسب ليها. بالظبط. عشان كده لازم انا والعيان نقعد مع بعض واقول له وان هي مرحلتين، ان مرحله مناخيرك وبعد كده مرحله حلقك لو احتاجت. وممكن لا، انت حلقك كويس ومناخيرك كويسه انت خس. يعني اختيار المريض ده نص العلاج. طيب الحاجات بقى اللي في السوق، اللي هو شريط الانف واللاصق والاجهزه دي، راي حضرتك؟ حاجات مؤقته لكن ما بتعالجش. زي ما بتاخد مسكن لصداع وانت عندك مشكله كبيره، انت كده بتضحك على نفسك مش بتعالجها. تمام. اللي يقدر يعمل عمليه يقدر ينام بقى كويس، يعني يغط في النوم وينام كده ويقول لك انا شبعت نوم. يفرح. العيان دي فيه مشكله عندهم، العيان ده ما بيحلمش. يعني العيان ده بيجي حتى حاجه بسيطه، هي حاجه صغيره ولا عمره ما حلم، او مش عمره، الفتره اللي هو حصل فيها ما بيحلمش. العيان ده ما بيحلم، ما بيخش في الديب، ما بيفرحش بالنوم. سبحان الله يعني. فبيصحى نفسي انام، يعني عمره ما يصحى كأنه متكربج. يعني انا ايه ده، انا عايز انام تاني، عايز ارجع تاني، انا ما خدتش. وهيخش برضه مش هياخد. المرضى كتير جدا من اللي عندهم مشاكل في الشخير بيستعملوا مهدئات وبيستعملوا منوم عشان يقدر ينام ويغط في النوم. بعد العمليه ممكن يقدر يستغنى عن الموضوع طبعا ده اكيد يا فندم. وانا لا انصح طبعا من استخدام المهدئات دي، لان حضرتك عارف ان هي بتعمل ريسبيراتو ديبريشن، فبتقلل له اللي هي اللي هو انخفاض في معدل التنفس، فتقلل له نسبه ان يحصل الريفلكس اللي احنا قلنا عليه. فممكن العيان يعني يموت موت سريع. طب ليه تعمل كده؟ دكتور محمد، يختار ايه للمريض بتاعه لعمليه تجميل سقف الحلق؟ الجراحه التقليديه، الليزر، التردد الحراري؟ هو انت عارف حضرتك يا استاذنا، الجراحين بيحبوا اللي بيشتغلوا بيه، يعني حلو بيه النتائج. التردد الحراري طبعا يعني اكيد احدث حاجه. الثلاثه زي بعض؟ الثلاثه زي بعض، نفس النتيجه. الما طبعا التردد الحراري افضلهم. لكن يجي الجراحه، احنا الجراحه دي بطلت من زمان. يعني ان هو يخش بمشرط ويخيط، دي بطلت من زمان. ده قبل ما نختم الاستفتاء بتاعنا. الحمد لله الناس ماشيه معانا. عملوا الفحوصات الطبيه يعني صحيح. كلهم نصحوا ان احنا نروح للدكتور ونعمل الفحوصات. اعتقد انها هتبقى مناسبه برضو للتشخيص السبب والعلاج. 3/4 العلاج يا دكتور، 3/4 العلاج.